السلام عليكم الاخوان. اليوم غادي نقول لكم كاع الخدامي اللي كنت نخدم اللي خلاوني نتخلى على الوظيفه، يعني خدامي في الانترنت خلاوني نتخلى على الوظيفة ولا نفكر نتخلى عليها. بزاف ديال les commentaires مني هضرت على داكشي ديال الانترنت، راه هاه ديال les commentaires وميساجات: خويا بغينا ندخلوا للانترنت، بغينا نديروا. اليوم غادي نقول لكم اي حاجة صورت منها انا الفلوس في الانترنت، ولكن راه ما تدخل عندي، ما تسولني، ما تقول لي كيفاش، لانه انا فت هذيك، ما كاين عندي لا خاطر لا وقت، فت هذاك الشيء كامل، ولكن راه مازال فيه ما يدار. انا غادي نقول لكم مرحلة بمرحله، وغادي نقول لكم domaine ب domaine. الا بحثتي تعزل منهم domaine وسير بحث عليه ودير recherche ديالك وداك الشيء، اقسم بالله حتى فيه الفلوس. ما كاينش شي حاجة هادشي اللي غادي نقول لكم ما فيهاش فلوس، اقسم بالله حتى هادشي كامل مصور منه الفلوس. الحاجة الاولى اللي كنت ندير، اول حاجة باش بديت الانترنت، ومن بعد ما قريت بزاف، يعني بعد ما بحثت وبقيت تنقرا والدفتر وستيلو، وكنت انا في ال service وخدام في ال service وتنقرا على ال domaine هذا، هو ال trading، تداول العملات الرقميه. مشى لي 2 المليون فيه. ما تنصحكمش به، فيه الفلوس ولكن فيه ال risque بزاف، فيه واحد النسبة ديال ال risque طالعه. trading، تداول العملات الرقميه، تشري عملات رقمية بثمن، تتسنى تيطلعوا، تتبيعهم، تعاود تشري وهذه، ولكن راه خطير. راه سمعتها بحال هكا تقول ساهل، mais domaine صعيب بزاف. ثاني حاجة وهي كنت ندير بيع المتابعين ديال السوشيال ميديا، سواء يوتيوب، تيك توك، فيسبوك، انستغرام، سناب شات. كنت نبيع المتابعين، شحال بغيتي؟ 10000، تنبيع 10000. شحال بغيتي؟ تتسمى CMM. شحال بغيتي؟ 20000، تنبيع لك 20000. وصورت فيها الفلوس، اقسم بالله حتى كنت في النهار تنصور 3000، 4000 درهم في النهار، قسما بالله. انا تنقول دابا المشكل هذا الفيديو غيشوفوا الناس اللي تعرفونا يقولوا هي اتخذنا هادشي، مشكله. المهم كاين بيع المتابعين حتى هو فيه ما يدار، كاين les sites، كاين غتبحث على هادشي. راه قلت لك تنعطيك الفكره، سير كمل، سير بحث. ثالث حاجة وهي كنت تنماناجي les pages. كاينين دراري مشهورين شوية وعندهم les vues بزاف، دراري ولاد كازا، ولاد المحمديه، ولاد الرباط، ولا كنت ناخذ les pages كنجيريهم. كيفاش كنجيريهم؟ كنهضر لهم مع ال support، كنحضر لهم الارباح ديالهم، يعني زايدين ناقصين، كان شي مشكل كنفكو مع ال support. المهم كنجيري لهم ال page. هما تيعرفوا عا يصوروا الفيديو ويلوحوا، ما يعرفوش داكشي ديال ال setting، ما يعرفوا حتى حاجه. انا كنت نريقل وبواحد القدر شهري من كل شهر كانت يدخلوا كانت يعطوني ال pourcentage. هذه ثالث حاجه. رابع حاجة كنت كنطلع les pages فيسبوك كنبيعهم، كنطلعهم وكنفعلهم، تنصاوب montage des vidéos، تنطلعهم، تنلوحهم في des pages وتنبيعهم، حتى هذه فيها الفلوس. هادو اربعة الحوايج اللي قلت لكم فيهم فلوس. خامس حاجة وهي كنت ندير l'e-commerce. l'e-commerce ما عمري شفت السلعة اللي تنبيع، اقسم بالله. انا في ال service مضغوط، PC قدامي، تنخدم 24 ساعة وتنريح 24 ساعه. ديك الساعة اللي تنخدم فيها 24 ساعة خدام، 24 ساعة تنريح حتى هي خدام. PC قدامي ولكن فيها الارهاق وفيها stress بزاف. مخدم معايا دريه من تطوان، big up لك اللي تشوف هذا الفيديو هذا. مخدم معايا واحد الدري اخر من الصحراء كان تيطلق ال ads، كنت داير لهم كل مبيعه عليها 10 دراهم. كنت بديت بعت واحد ال produit ديال، بديت في الشتاء، واحد ال produit ديال بحال ال chauffage électrique تتخشى في الضو، وفيه واحد design ديال العافيه. كنت بعتو، كان جا البرد وانا نطلق ال ads في ايموزار وفي افران وفي دوك المناطق، كنت خدمت فيه مزيان. كنت بعت البيجامه، كانت واحد الايامات دارت واحد ال tendance ديال البيجامه ديال فالنسياغا ولا ما عرفت سميتها، كان l'ensemble ديال البنات. ما عمري شفت. انا تنهضر مع l'usine، تيوجد لي السلعه، تيدوزها الشركة ديال livraison، صافي تدير ramassage من عنده. الشركة ديال livraison كتقاد ليا les produits ديالي، انا كنطلق ال ads، كنطلق ال ads. اي واحد يعني دخل ال ads ودار النمرة و les informations ديالو كيطيح عند البنت اللي خدامه معايا، تتصوني لي، كدير مع ال confirmation، و même temps البنت كدير مع ال confirmation تتصيفطها للبنت الاخرى اللي كاينه في livraison، تتهز ديك السلعة من تم تتمشي لمولاها. في نفس الوقت دايرين ديك يعني تتخلص ملي كتوصل لك ال commande. livreur كيجمع الخلاص ديال les clients كاملين في العشيه، صافي كل 24 ساعة كتوصلني دوك الفلوس اللي كيجمعوا les livreurs كاملين، كيعطيهم. ال commercial اللي كان ديالي، وكتصيفطهم لي في الحساب، كتحيد منهم الثمن ديال livraison كل مدينة وكتصيفطهم لي في الحساب. والتالي تن commander ثاني، تتقول لي شنو السلعة اللي بقات ناقصه، مثلا les tailles، اللوان اللي ولاو ناقصين اللي غادي خاصني ن commander هم، تن commander هم من الشركة ولا من l'usine، تيصاوبوا لي ثاني des produits اخرين. وغادي هادشي رانا في ال service، رانا خدام. دابا غنجبد صداع، يقولوا لي هادشي راه ما تيدارش وكذا. المهم كون ما درتش هكا راه ما كنتش غنوصل لهادشي هذا، والحمد لله. ومازال حنا يلا بدينا، mais مازال في راسي طموحات زوينين، وبغيت كاع الدراري ديال ال domaine، وظيفه، سواء الوظيفه، سواء المخزن، سواء الاساسيه، سواء ما تعيش على مصدر دخل واحد. ما تعيش على مصدر دخل واحد، لانه مصدر دخل واحد تيخليك دائما م risqué. يعيش على بزاف ديال المصادر، ثلاثة ديال les sources، ربعه، رغم انها تكون بسيطة راه غادي تحقق لك واحد الحرية ماليه من بعد. donc ديروا مصادر دخل اخرين. والا ما كان عندك حتى مصدر دخل وما عندك حتى حاجه، اول حاجة تدير هي تجمع شوية ديال الفلوس، راس ديال المال، تتوفر واحد شوية ديال الفلوس. المهم من بعد غنهضروا في هادشي، ما بغيتش نطول لكم الفيديو. بالنسبة لهادو هما الطرق كنت خدام بهم، بلا ما تجيو تقولوا لي كيفاش، ورينا علاش هادي، راه بزاف دخلوا عندي، مرحبا، ولكن راه ما عنديش خاطر وما عنديش وقت، وهادشي انا دزتو. donc الا بغيتي حاجة بحث عليها، راه ما كاينش اللي غيوري لكم، ما وراني حتى واحد. اقسم بالله قلت لكم انا ال PC ما كنتش نعرف نشعلو، وال PC ما كنتش نعرف نشعلو. دوك الحوايج البساط، انا راه في الباك، دوك الحوايج البساط ديال ال PC ما تعرفش نخدم بهم، لانه انا ما عنديش، ما شريتو حتى دخلت من التليفون فلوس، فلوسو عاد شريتو. ملي شريتو جبت بيه فلوسو مضوبلين triple. يعني راه ماشي تقول ما عنديش PC، ما عنديش حقا الويفي، ما عندي. انا تليفون Redmi Note 10 وقمنا درت هادشي والحمد لله، ومازال ان شاء الله مازال. المهم تهلاو لي فروسكم، ما تنساوش abonner la page ديال تيك توك، راه كاين عندي يوتيوب بنفس السميه، فيسبوك بنفس السميه. مرحبا بكم، تهلاو لي فروسكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.